أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة البجنة مدنية. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البجنة. حمزہ ساکن کو جھٹکا دیتے ہیں. تأتيهم البجنة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. باریک کاف اور موٹا کاف. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب نہیں پڑھیں گے. أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. آج کے سبق میں صرف موٹے حروف ہیں اور باقی حروف کو اچھے طریقے سے پڑھنا ہے. آگے دیکھیں. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي رب. دو حروف کلکلہ ہیں. عدن تجری. شد والے حروف کو تخطیط ادا کیا جائے گا.